لا تعجل، الذوق سز. هم راح تحكي على السيارة المرة؟ طبعا، شنو هاي؟ هاي سيارة لا دعاميه، بعد ممسوح التاير، الامامي هذا صغير، شنو spare شاد؟ ابي شو تسوي؟ ما عندي لو فلوس. حجي شنو ما عندك فلوس؟ يعني ساعة احلى. طبعا احلى سريع. والله. باع باع. شنو؟ حبيبي، هذا كله مدروس. شنو؟ هذا- هذا بلاستيك، حاط لي هذا بلاستيك. بلاستيك. قاعد يعرف هذا بلاستيك، هذا بلاستيك. carbon fiber. بلاستيك بابا، هاي هنا هذا كربون حجي، شوفه بلاستيك ترى ممسوح، حاط سيارة في حق 60 ورقه. 60 ورقة. اي، هم زايدة عليه. باع، الراديترات شدهم بالغلط لي ورا هذا. لا، هذا الفلتر. عطلان وحط بالصندوق مو الفلتر شد. الماكينة قايمه، حاط الماكينة هنا قايمه. هاي السيارة ايش باقي بيها؟ يده ما بيها. حبيبي، انت ما تعرف بهاي الشغلات. هاي شوف شوف. خليك على التشالنجر. ايش بيها تشالنجر؟ خليك، ما تعرف بهاي الشغلات، باع، ايه. داخل ما بيها شلون؟ سالين سالين حبيبي، تعرف شنو لا. سالين؟ سالين 60 ورقة تبيع، هم زايدة عليه. باع، الجيتشات بيض كلها سالين. يقول لي هاي مالتك مو موستانج اصليه، شنو مكتوب عليها سالين؟ وانا دا اقول صور ما سيطرت. لا، باع، حتى البونيت. ايش بلاستيك هذا؟ بابا، مو بلاستيك، كربون بابا fiber. بلاستيك، هذا بلاستيك، اسمع، هذا كربون. والله انت ما تفتهم هذا شيء. بلاستيك. حرام، والله ما تفتهم شيء. افتهم، تخيل خايسه، زربوه، سيارة زربوه. شو وجهوا لك كلمه، وجهوا لك كلمة بالتعليقات واشتركوا بقناتي ضروري. روح روح، فوت روح، كل شيء ما تفتهم. شباب، راح اسوي لكم فيديو على هاي الحلوه، بس انتم غمامنا راح تحكون عليها مثل هشام ترى. يعني جماعة التزويد، رجاء تلاحقوا لي بالتعليقات. يلا تحياتي، لا تنسون ال like والاشتراك ضروري.